صباح الخير عليكم البنات، مرحبا بكم في ليلة ديليس. اليوم لو بروميير جور ان فرانس باللي خلاونا نخرجوا، واول حاجه درتها راح تقضيت شويه للعيد ان شاء الله. سي بوغ سا حبيت نبارطاجي معكم واش شريت مقتنيات العيد، ونبارطاجي معكم لو شوا نتاعي تاع الغاتو ولا لا décoration. De toute façon, j'ai pas acheté vraiment grand chose, mais je voulais partager avec vous. Voilà, نبداو. بسم الله. لهنا لقيت دي بواط. Ils sont magnifiques. انا عندي دي بواط مي ماشي كيما هكذا. نحط لاكام. عندي دي بواط مي سي با كوم، ماشي كيما هادو ملاح فيهم لي جوان. لي يسكن في الخارج ويسكن في فرنسا راهم في اكسيون pour les gâteaux. Attendez, ils sont un peu chiants de fermer. Non, c'est juste عندهم une sens. هزيت زوج كبار وهزيت زوج صغار كيما هكا راكم تشوفوا. واش شريت aussi هاد لونسومبل اورينتال، شريته من عند لي ترك. إلي مانيفيك بور العيد. باش نقول لكم الطابله اليوم، طابله السنه تاع العيد نتاعي اور ارجنتي. البلاطو تاع لاتاي ارجنتي نحاس، والطابله تاع لي غاتو راح نديرها سنه اور. بعد فاصون سي على مود سيت اني، سي كوم قاعد كيما الديامون. هادو ثلاثه. لا ما كذبتش، ما كذبنيش ربي، جو لي زي بايي سلكتهم ب 29 اورو في ثلاثه. سيتي اون بروموسيون، كانوا 35 ورجعوهم 29. واش شريت اوسي خوفاي نتاعي سيت اني، جادور. راح نديرهم اسحونه تاع غاتو دي في اور. شوفوا كيش دايرين، نحطهم لكم باش يبانوا. سي با لا كلاس. جي بري دو مي ماهمش سجاجه، شي با كيل ماتير، مي ماهمش حاجه تتكسر. دوكو شريت زوج باش نتبع لونسومبل نتاعي، باسكو انا عندي ديجا سيرفيس اور. باش نتبع لونسومبل و لا توندونس تاع سيت اني، شريت لونسومبل تاع المغارف. قداش فيه 16 بياس. هذا وسي من اكسيون، وكملت له نعكسلكم، وكملت له كاع لونسومبل نتاعو. انا نحيت باسكو ما كانش عندي البلاصه في لا فواتور، نحيت لي كارطون اي تو، جيتو جوتي. راني شاريه لهنا زوج باكيات باش يكونوا عندي كوميم 12. ها هو الدوبل تاعو، هذا هو الدوبل. نفرغو باش نعت لكم واش شريت. وي فوالا، هادو المغارف تاع القهوه اور اوسي ما يبانوش. هادو المغارف تاع الحليب. وعندك سنه راني شفت هاي، وهادو المغارف نورمال باسكو ني شاريه سيرفيس تاع السلاطه. وين راح بون زدت عاودت باسكو انا المغارف تاع القهوه يمشيو لي بزاف. سنو با ستابيليزي لا كاميرا. فوالا انايا المغارف تاع القهوه تاعي اون يوتيليز بوكو، سي بوكو دو موند. راح زدت عاود شريت encore 2 paquets supplémentaires. Ça veut dire 12 و 12 صافي 24 مغرفه كيما هكذا. وهذا هو فوالا، هذه هي اللي، وهذه لا كويير
تاع لو ري ولا تاع سالاد دو ري ولا كيديروا بون تاع لي سالاد ان فيت باش تهزي. كم تشوفوا فيها هذه كبيره بارابور لي زوتر، وزدتها الزيت en même temps l'autre ensemble تاع استناوني دقيقه برك تاع لا سوب. هذا تاع لا سوب، هذه تاع لا سالاد، والكوتو كيير. et là c'est l'ensemble complet فيه exactement 39 بيس، 39 حبه. فيه المغارف في تو هكذا. عندي كاع لونسومبل، ما خليت حتى حاجه وازاخ ديجا. وبعد واش زدت الزيت. هادو سي عجبوني اليوم، داو لي عقلي، شريتهم للبنات. حطوا فيهم دي فروي سيك، حطوا فيهم لي سيريال. هادو سي sont à la mode en Amérique aux États-Unis. حطوا فيهم هادو مع fromage blanc ou yaourt nature ou n'importe. Du coup voilà, c'est trop stylé. La cuillère عندك لهنا تحطيها، عندك لا بواط هذه تحطي فيها لي سيريال، ولتحت تحطي فيها الياغورت ناتور ولا الفرماج بلان ou les fruits. C'est trop stylé. J'ai pris 2. واش هزيت aussi واش هزيت عندنا ويش فوالا. عندنا لي بوجي انا كنت روبتور دو ستوك باسكو بون مع الحجر الصحي ما لقيت ما نعمل. جي في بلان ما كانش عندي دي بوجي باش ندير للعيد. ها بلي شي با انا هذا خدمته لرمضان مبارك عليكم الشهر، درتو ان روز بال اي اور. ولا هنا شريت دي بوجي باش نكتب فيهم عيد سعيد. فوالا جي بري une grande une petite pour la table تاع لو تي، وهادو في زوج aussi pour طابله تاع القهوه. واش زدت شريت بون هزيت هادو غوز عجبوني. انا عندي غري قلت نبدل، ديت غوز. وهادي لقيتها في اكسيون بونبونيير. استناو نحلوها ونعتها لكم شوفوا كي دايره. دقيقه نحي الكرتونو ونعتها لكم. هلا شوفوا كي دايره، elle est pas magnifique. voilà. هذه تقدروا تحطوا فيها باغ اكزومبل بس une bonbonnière. انا ما جو فوا با كو نحط فيها حاجه اخرى. باغ اكزومبل نحطوا فيها لا طابل تاعنا الي اون اور. دوكو نكملوها في بفيغيرو باش تعطي لا كولور اور في الطابله كيما هكذا. تعمريها غير فيغو تكمليها. بون مانيش راح نعمرها الكل، نعتلكم جوست ليدي. هايله جادور. الي با شير، سلكتها تقريب 6 اورو. 6 اورو لو نكذبنيش ربي، 6 اورو. واش زدت شريت؟ بون هنا عندنا لا ديكوراسيون خصتني شريتها. شريت دي ريدو سي. شريت لي شامالو هادو كانوا خصني تاع شوكولا شو. جادور même pas pour la décoration, pour le bar de café تاعي. ça sort bien. وهادو شريتهم aussi مشيت ça c'est pour باش ندير الكونفيتور. ندير الكونفيتور تاع المكسرات للعيد ان شاء الله.
هذا فيه كلش زدت له ان تي بو تاع كومي سابيل بنان شايح فروي سيك. ولا هنا عندنا تري امبورطون، هنا عندنا الحوايج تاع الكاطو. باش ما نطولش عليكم بزاف الفيديو ما يجيش طويل، نعت لكم فيت في. انا هادو راكم تولهتوا باللي فيهم البري تاع البلاد تاع الجزائر. هنا شاك فوا انا يجوني لي نوفيتي. كيما قلت لكم اليوم السنه الطابله تاعي تكون اور. العام اللي فات كانت ارجونتي، السنه تكون اور. دوكو هزيت لي كيسات لوي فيتون بلان اور. هادو تلقاهم غير في البلاد، ما تلقاوهاش نول بار. دونك جي بريفيري بروندر كاين غوتشي كاين لوي فيتون. جي بريفيري ندير لوي فيتون. ديهم بلي سيرفييت نتاعهم، لي لانجيت نتاعهم باردون. واش عندي اوسي نقعدو توجور في الاور باش لا طابل تاعنا تكون شابه. عندنا هادو، عندي جي بري بليزيور كولور كما تشوفوا. هذا ما اوسي نحب نموت على الغوز بالم. هذا اوسي يجي مانيفيك. عندي فوالا عندي لوي فيتون اور اي ارجونتي. انا ديتهم في زوج، قلت اون سي جامي ما يعجبنيش نقدر نشونجي دافي. واش بقالنا؟ بقالنا واش هزيت اوسي، هزيت بور لا ديكوراسيون لي نبايل ارجونتي اور باردون. هزيت غوز بال باسكو دون ابري العيد ب 2-3 جور عندي لانيفرسير تاع بنتي. دونك بالك دير ديكوراسيون غوز بال. دونك هزيت نبايل لي بالون، هزيت غوز وهزيت اور ونروحو لارجونتي. اي لارجونتي واش لقيت حاجه تهبل عجبتني اون ديغي راني في البلاد اون بلاستيك باش نفخو بها لي بالون. باسكو البنات ينفخو معايا مره مرتين بالو زوج ثلاثه ومن بعد يخليوني راسي يدوخ. دوكو شريت هذه وليتو با شير 80 سنتيم جو كرو ميم با. نبايل هنا يسون اكسيون سي نوفوتي انا ما شفتهمش من قبل ب 1,70 €. هذه 80 سنتيم pour la décoration, ça veut dire ça vaut le coup. شريت chocolat blanc, chocolat là pour les gâteaux. Les bougies on a dit, ça c'est pour les assiettes pour les enfants avec des ballons comme ça fait beau. Après هادو c'est de marque d'ici, c'était en promotion هزيتهم aussi or. هذا petit gâteau pour les enfants, je vais faire des gâteaux pour les enfants juste des sablés. هزيت لي بوجي اوسي من اكسيون والله ما على بالي بقداه de 1,52 €, je sais pas. هادو سي سون مانيفيك باش نحطهم في الطابله باسكو تاوعي ما لقيتهمش. فوالا جيسبر راني مازلت حاجه. سمحولي هزيت طابليه باسكو على بالك رانا من الحجر الصحي وحنا نخدموا بالطابليات نتاعنا ولاو ما يصلحوش. شريت طابليه كيش دايره فوالا شغل الواحد تاعها اون كوير سي كلاس اون بليس لا كولور تاعها فونسي كوم باغ هازار. لا كويزين elle ressemble à ma cuisine mais grave. فوالا هادي وثاني حاجه لقيتها عجبتني. ناو نهز الربله هادي. وهادو عجبوني اوسي بور لي فير دو تي tasse de thé aussi نعلقوهم في un truc oriental. وهادي باسكو راح ندير البريق تاع التاي في الارجنتي. دوكو شريت هادي. انا شاك فوا نروح للبلاد نشري النحاس انا ما شريتوش في البلاد باش واحد ما يكذبش. نشري غير هذوك اللي تاع 200-300 الف هذوك نشريهم نرجع لفرنسا. مع احنا في الشتاء عندنا شويه ميديتي دوكو يزنجروا لي فيت. لقيت هادو جابوهم في اكسيون والله راهي ثقيله تقولي عليها نحاس. جو سي با كال ماتير ان توكا
مانيش راح ننخا. في تري اتونسيون. شوفوا البريق تاعي اللي جايبته من الجزائر كيفاش يخرج عليها، ماشي علامه مع لي كيسان والنعناع وشويه طب. ان توكا شوي كوطاط ان شاء الله ما جيت ما ثقلتش عليكم. راكم تشوفوا في الحوايج تاع الكاطو. نقول لكم هذه شريتها من الجزائر، فيها الالفابي وفيها فيها الالفابي تاعها. انا كتبت فيها عيد سعيد باش ندير، باسكو راح ندير راح ندير ان غاتو افيك لا جينواز مع لا بات سكر عشيه العيد. باش في العيد توجور انا ندير ان غاتو بلوس دي غاتو اورينتال، باسكو يجوني الناس كاين اللي يشتي الغاتو اورينتال، كاين يشتي الغاتو فرونسي. دوك راح ندير جينواز avec la crème au beurre et la pâte à sucre. Et j'ai marqué عيدكم مبارك. فوالا هذه شيتها من البلاد، جادور. راني نحرص عليها نحلها لكم نعتلكم. خليت بنتي البارح كتبتها طاحت لي المبارك مي بون جو فوايي سي مبارك عيد. لا سي عيد باش تطبعي بها سكر باتا سكر. هادو تاوعي من البلاد. عندي هذا تاع اللوح، عندي هذا تاع بلاستيك ولوح. انا اليوم السنه راح ندير هذا هو الموديل القديم وجادور. باش نحط سميوها لي ماشي قرفه، هذيك الحبه شي با كوا، باش نحطها لهنا ويجي هايل. عندي هادو سي لازمكم تشوفوهم وما نطولش عليكم. عندكم هادو جوست هادو باش لازمكم تشوفوهم اورجون. هادو جايين من البلاد. هذا عندك هادو توجور سي دي غاتو اوزامونت. عندكم هادو سي بور كيما قلت لكم لي زونفون بانغوان لي كيتي اناناس شا جو كروا. هادو سي بور لي زونفون. وهادو باش ندير غاتو زامونت. عندي هذا نقاش تاع لو كور، شوفوا كي داير هكا باش يبان لكم. فوالا. وعندنا انا راح ندير القنيدلات نموت عليهم. شريت باكي باسكو العام اللي فات الباكي تاعي غسلته زنجرلي، زدت عاود شريت. وهادو تاع لي سيجار ندمت ما شريتش بزاف. دونك صافي دير سي ندير السيجار لازمني نستناه يطيب ويبرد ونحي ونعاود باش ندير 20 حبه، لازمني نقعد 20 طون. فوالا انا عندي لهنا راني ما كوبيت والو، ما درتش المونتاج ديريكتومون جي فيلمي. يلاه ما طولتش عليكم وصحه واشركم وبربي ان شاء الله غدوه نبداو الغاتو انصامبل ونبداو نقول لكم واش راح ندير لكم غاتو. انا شوي ترو تراديسيونيل، ستادير مسامسه المقروض البقلاوه القطايف اكسيتيرا. غاتو قسنطيني 100% ريسيت 100% ريوسي ان شاء الله، باسكو صافي عندي دي زاني شوي دون الميتي. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. يا لا بروشين ان شاء الله. غرو بيزو ا تو الموند. نحبكم، ما تنساوش تلايكيو لي بارطاجيو الماكس باش تدعموني، باش عندي l'envie de continuer. Gros bisous à tout le monde.